مش كل ده قاعدة مستنية بابا يقومك؟ ها؟ ها؟ مساء الخير، احتاجيني؟ طب هقومك، هقومك والله لو احتاجتي. انتي بتزقيني كمان وبتضربيني كمان كل ده؟ ماشي تمام، خلي بابا يجي يقومك بقى. ماشي، خليه كده. خرب بيت العند، جبتيه منين العند ده؟ انا عايزة افهم، جبت العند ده منين؟ ها؟ جبتيه منين؟ دولي مش معبراني ولا حتى محتاجاني اقومك ولا اي حاجه. اوكي تمام، احنا قاعدين هنا بقى، احنا قاعدين هنا مستنيين حضرتك تقومي. اتفضلي. ده ثبت صنم ولا ايه؟ مش فاهم. مساء الخير. ربت الممثله، ممثله رهيبه. ايه؟ طب تعالي استني هقومك، مش عايزة بتزقيني.